سيدة بس أخت زوجك. نعم. قول تاني. ابنها عايش في لندن، ماتت في لندن. اوكي. قول تاني. اخت زوبة. اخت ستك زوبة سيدة. ايوه مالها؟ ماتت. طيب ربنا يغفر لها ويرحمها. انا ما كنتش عارف ان ستي زوبة عندها اخت. عندها اختين، فاطمة وعندها سيدة. وانت انا اقول ابو العيلة. في واحدة اسمها فاطمة وفي واحدة اسمها سيدة، وفي واحد اسمه محمد اللي هو كان ابو محمود السابع. اوكي. محمود السابع مليونير، من اكبر المليونيرية في مصر وفي جدة، وعميد جدة. لما تنزل جدة تقول انا تبع محمود السابع او قريب محمود السابع. الناس كلها تعظمك وتحترمك وتعزمك وتديك تعظيم سلام في المطار. فاهم؟ نعم. لما تروح حي الجامعة، لما تروح جدة تقول انا تبع محمود السابع. يحيى ناجح جدا والحمد لله فاتح محل قدام القصر الملكي في لندن. ما شاء الله. فاهم؟ لو اديت امثله هنا والامور تعقدت، اللايف اللي انت تتصل عليه ويوصلك لندن. فاهم؟ ماشي. ما اعرفش اللي هيحصل هنا، هيفرزوك وهيعملوك والتشاينيز هيضربوا عليكم بومب في ازرق ويفر هابن هنا. الدنيا يعني هتتغير شويه هنا عشان دي يعني ديون جامده قوي وبتاع، فهيعملوا لعبه يعني كده يمسحوا الديون بتاعت امريكا. فاهم؟ يقولوا تشاينا هي اللي عملتها وبتاع. فاهم؟ ايه نعم. دي بامب ما اعرفش ايه نيوكلير سكاي، ده كلام فارغ يعني كده. في كان الستات اللي هي المعفنين اللي هم دراي وبتاع، اللي هم في الميد ويست دي ولا بتاع. فاهم؟ ايه نعم. يقولوا اعتدوا علينا وبتاع ودول هو اللي بنخرب وخلاص. نعم. طبعا لو حصل كده يبقى انت واحد زيك معاك مذكورك وبتاع ومضيف. طبعا برونج تايم ان انت تكون هنا بقى تطلع مثلا فتره عقبال ما الدنيا تهدى وكده. فاهم؟ نعم. الاوبشن دي كويس. لندن دي والراجل ده يحيى فاتح محل قدام القصر بتاع الملكه اليزابيث. فاهم؟ ايه نعم. اتصل عليه اشوف رقمه مجدي ويقول له ربنا يرحم والدتك وبتاع، وانا ابن جمال ابن عمتك ابن خالتك، وعرفه بنفسك يعني واتعرف عليه. هو راجل كويس جدا لذيذ. طيب ماشي. اسمه يحيى ابن أبلة سيدة. يحيى ابن أبلة سيدة. ايه what's his last name؟ هو يحيى اسمه يحيى خالد عمر. هم كانوا كلهم قرايب برضه يعني، كلهم يعني متجوزين بعض، ابن خالد ابن عم. فاهم؟ ايه نعم. فأبوه يعني قريب أمه يعني. فاهم؟ نعم. ويحيى خالد. فاهم؟ نعم. وعروب اللي هو أكبر أخوه الأكبر زي عمك جمال كده، أبوه جمال في عربي. ده كان اللي هو يعني الذكرية بتاعتي اللي هو أكبر واحد. ايه نعم. مو عربي. فاهم؟ نعم. ده دبلوم سماية زي خالد العيلة بالظبط. هو اللي بنى عمارة 10 أدوار بفلوس أخوه يحيى ده. فاهم؟ نعم. يعني يحيى ده اشتغل في لندن، في لندن وقت ما ابوك جه امريكا بالظبط. وعاش في لندن يعني بيفتح مطاعم ومحلات وكده، وادى فلوسه كلها لاخوه الكبير من عمارة 10 ادوار. اوكي؟ ما شاء الله. فدي يعني برضه عيلتك الاوبشن اللايف اللي انت بتعمل كونكشن. الحاجات دي بتبقى فاهم بيحصل لك اي قضاء اي بتاع معروف ان انت وعيلتك وعيلة زوجك كلها بيعيشوا 90 سنة 96 سنة. فاهم؟ 96 سنة 96 years old ما شاء الله. فهو كله ازاي بيعيش 96 سنة
بياكلوش اكل من العلب دي اللي انت بتاكلها. They eat fresh fruits and vegetables every day. Fresh food and vegetable ربنا. لما تاكل اكل فريش تهتم بصحتك ان شاء الله يليق له كده. ان شاء الله. ناس ربنا يطول عمرك ويصلح عملك. يعني ناس نظيفة وغنية جدا وعيلتك. نعم. انت لازم تعرف ان انت قوي وعندك عيلة غنية. الاغنياء هم بقى اللي يتحببوا اليك ويتقربوا اليك. ما يقولكش انت خدام وبتاع. هم اللي يقولك انت انفستر في الارض وهم اللي ترستي وهم بيجوا لك. نعم. ده الايمج اللي انا بعمله لك. اما انت تروح تقابل الناس اللي هم ماليش عيلة وصايع وضايع، ده كل واحد يديك ادفانتج فيه. فاهم؟ نعم. لما الناس تعرف ان انت قوي وعندك عيلة وعندك رأس وعندك ظهر وبتاع، وبعدين انت بتحبهم، انت عايز تفيدهم للفاميلي، انت عايز تشتغل معاهم، انت زبوط يور لايف فهم يحترموك. فاهم؟ نعم. ليه لما تيجي الواحد وتقول له ايه انا جاي هنا ان انت غني، يعرف ان انت وراه فلوس مش وراه هو. فاهم؟ نعم. لما تكون غني وقوي وتقول له I wanna be your friend, I wanna be your neighbor, I wanna work with you, I wanna invest with you. فاهم؟ نعم. يبدأ يحترمك، يبدأ يحترم عقليتك، يحترم مبادئك، يحترم قيمك، يحترم خبراتك في الحياة. لأن الناس بتحب القوي. أما أنت تيجي الواحد يقول أنا ضعيف أيوه هي تتأدفانج فيه. فاهم؟ نعم. عايزك أنت ما تقولش للناس أنت ضعيف. أنا ابن خالي معرفش إيه الدكتور محمود السبع كذا كذا كذا، وابن خالد بنتي دكتور سيد سيف وعمي جراح اعصاب. فاهم؟ الناس كلها تحترمك وتحبك وتعرف ان انت ابن ناس وابوك اولمبيك مش عارف سويمر ومايكرو انجينير فيبدا الناس تفهم ان ده بني ادم عظيم، ابن عظيم وبتاع وحصل الظروف وبتاع واليسر ليس عيبا. الرسول صلى الله عليه وسلم كان يتيم الاب والام. فاهم؟ ولكن اثبت نفسه. وانت ربنا خلاك راجل at young age واثبت نفسك. بعدين اللي احنا اي حاجه وبعدين عايزك تفهم حاجه، كلنا حصلت لنا الحاجات اللي حصلت لك بس ايه بطرق مختلفه. كلنا بني ادمين وبشر. اي حاجه عندك 18 دي بتسميها ماينر وبتبلاكت اوت، يعني بتديت وبتبلاكت اوت اللي انت نيفر هاف. يعني ده when I was a child I don't know I grew up. فاهم؟ لان عندي الامريكان يعني very wise about very keen about وما يكتب كتاب يقول لك انا كنت بشرب كوكايين وكنت بشرب بتاع و I grew out of it. فاهم؟ نعم. مش عندي الامراض العقليه بتاعتنا عشان الكوكايين عقله مدمر، ده زي ما انت بتعرف ده كله بولشيت. انت لازم تحتاج الترانسبيرنسي اللي انا I was doing this when I found God, I found Jesus, I became straight, I became good, I grew out of this bullshit. فاهم؟ لازم تحتاجها. فاهم؟ لازم تحتاجها انت اونس واللي انت changes your life, you formed your life based on persuasion و deep thinking. فاهم؟ نعم. غير لما تجري، غير لما تقول ما عملتش، غير لما تقول الناس تفتكر بقى ان انت you have something worse to hide and nobody trusts you. فاهم؟ نعم. لا انت تفهم الناس اللي انا I reformed myself. I now become grown up and now I understand who's my friend, who's my enemy. Now I understand who gives me the right advice. فبتعلى في نفوس الناس ان انت ده محمد علي بقى اوفر سيري بقى بيج مان. فاهم؟ نعم. الناس اللي تحترمك اكتر. فاهم؟ مجدي كان انيل منك مليون مره بعدين بقى اكبر دكتور وبقى جراح عالمي وبقى فاهم؟ نعم. ما كانش ناتن وما كانش ايه واخوك وابوك بكل لحد الاخر اعدادي. وايام ربنا اكرمه بقى دخل الطب وبتاع هو بقى احسن مننا كلنا. ايه؟ نعم. اشياء طبيعيه لان ربنا بيتشنج اللايف وبتفهم وبتتعلم وبعدين ربنا سبحانه وتعالى بيتشنج الارض وبعدين ربنا بيجروب كواليتي وبعدين بيترفورم يورسيلف وبعدين تبقى بروميننت اولد فيجر اوت اوف ريل اكسبيرينسز. فهمت انت بقى؟ How old is Magdy? Because I know my father's birthday is February 19, 1955. 1954 أبوك.
His death certificate says he was born February 19, 1955, but it's really 1954. لا 54. 50. ومجدي 56 وفي 55. وأنا I never get award right out of government. كل my name is Mrs. Bill ورونج ومش فايل وبعتوا لي جرين كارد على الجامع وبعد 30 سنة بصورة من 30 سنة. أنا فاكر أنا لما كنت معاك في سنسناتي. يعني شعوب جنونية طبعا وبعتوا لي الانترفيو غلط ورفضوا الانترفيو بتاع ابوك. فاهم؟ يعني رفض. So, my father was born 1954 ومجدي when? 56. So Magdy 56 May 28. May. وفيفي 18 مارس 55. وأنا 64 مارش 6 64. فاهم؟ بس ربنا إن شاء الله يطول عمرك ويصلح حالك وتعرف عيلتك وربنا يرحم مامتكم. تليفون العربي تليفون ليحيى ده فاتح محل أكل في لندن وعنده خبرة في هذا المجال. فاهم؟ نعم. وغالي الحمد لله جدا ومبسوط بتاع دون عربي بنى في مصر عمارة وعنده خبرة في هذا المجال. فهمت؟ نعم. كله كويس وكله حاجات ان شاء الله عايزك تديفرسيفاي يورسيلف اللي انت بتستخدم الباسبور بتاعك ده كانه بالبليون دولار. انت مش لازم تقعد هنا ولكن بتتمتع بحقوق هنا. فاهم؟ نعم. يعني الدنيا خلاص اتسلجت ما اعرفش هيفرضوا الدنيا هيعملوا نيوكلير بقى. لا بتبدا تتحرك وتشوف ايه المكان ممكن اطلع سنتين وارجع ممكن. فاهم؟ نعم. ممكن اطلع كوستاريكا ممكن اطلع هنا ممكن اطلع لندن ممكن امشي كده اروح كده اروح الدول العربيه شويه بتتحرك. نعم. مش اللي انت تستق كده لا. فاهم؟ وتاخد العيال معاك ممكن يبقى انت اخدتهم بلدك وبتعلمهم حاجه في بلدك وبتعرفهم عيلتك وبتاع حاجه كويس. فاهم؟ نعم. يعني انت ممكن تاخد الواد نبيل معاك تقول له تيجي نتفتح في دبي شوف دبي دي كده والباسبور الامريكي بتاعك هتدخل دبي بدون فيزا. فاهم؟ نعم. اتفرج على ام دبي دي شكلها عامل ازاي. اتفرج على ام قطر شكلها عامل ازاي. شوفوا بيعاملوا الامريكان ازاي. فاهم؟ نعم. ادخل دبي واتفرج على الامبليفبل يعني حاجات السبع جوه دبي دي. فاهم؟ نعم. وقول له تعالى نتفرج وري تبقى انت مكان بتقابل عندك لغه وعندك بتاع بيحس بقيمتك وبيحس ان انت ما انتش عالة وعندكش فانكشن في اللايف اللي هو بتاع تلاقيه بيقلب عليك ما بيحترمكش. فاهم؟ نعم. خده دبي تتمشى شويه خده قطر خده ما اعرفش ايه خده وريه عيلتك في لندن ما اعرفش ايه هتلاقي ايه بدأ يحترمك. فاهم؟ نعم. اللي هو ما انتش واقع ما انتش بتاع بس وربنا يهدي الجميع ويصلح احوال الجميع واللي انت برند من قوه من عظمه ليك عيلتك وليك قوتك وبتاع وانت يشوز تو بي فريند. فاهم؟ نعم. هي لازم تحترمك جدا وتهابه وهي اللي تبدا تعاملك كايكون. بس يا بابا يعني الواحد لما بيجي فقير ويقعد مع ناس غنيه طبعا بيزيد برتقال. فاهم؟ نعم. لا انت ولا ابوك ولا انا ولا بتاع كل البشر اللي هي جت بتقول له الناس ما عنديش عيله ما عنديش فاميلي فكل بياخد ادفانتج من ده. فاهم؟ Yeah, no, they all took advantage of me. Yeah. وانا عايزك تشيل من دماغك ان انت فلسفه او يعني معادله سياسيه. كل البشر كده مرت بما مرت انت بيه one way or another. فاهم؟ Oh no. ربنا ان شاء الله يثبتك على الحق وينور قلبك وينور عقلك ويعلمك حقائق الامور ويعلمك طبعا ان اي واحد كبير ان شاء الله يكون ضربك ان شاء الله يكون شتمك ان شاء الله يكون هزقك هو عباره عن بيقومك. يعني ما فيش منافسه نحن مش بننافس جيل من اجيالنا قبلك. فاهم؟ نعم. يعني انا واحد شفتك وانت 6 months
تتعلق بسبوك وانا اجي اشيلك واقرا القران واحدفك فوق وانزلك وانا اعتقد ما اعرفش في ماي مايند اللي انت ماي شايل نعم لا كنت معاك ولا عمري الهزقك ولا عمري ازعلك ولا عمري اذيك ولا عمري احب واحده انت بتحبها ولا مش انت ده كله فاهم؟ بس الان دي انا بحكي قبل لابني تبقى فاهم الشيء الواد طبعا خايف انه يطلع فوق الناس تقتل بعض وبتذبح بعض وجنان فاهم؟ نعم هيعيش يعني هيشوف اي واحد من عيشه هيكرهه ويبتني الباب فاهم؟ نعم انا بحاول اهديله الموقف يا ابني ده دي كده شفت الكالتشر كلها اي واحد يختلف مع واحد بيشتمه ويلعن يده السابع ويسمه ويقتله فاهم؟ من رئيس الجمهوريه لوزير الدفاع لرئيس المخابرات كلهم بيسموا بعض وبيقتلوا بعض وينكوا بعض وبيزعجوا بعض وينيلوا بعض ويبحثوا نسوان بعض واديك شفت المسرح عامله ازاي فاهم؟ نعم هدي ودونجتك انا عارف كلهم حاولوا يقتلوني وسموني واكتر واحد سميني مجدي الكلام ده بقول له يعني انت شايف الكالتشر عامل كده ان اي واحد نفسه اوفر ضمنرش الناس ايه عايز تخلص منه لان موقف حد دي وموقف حد ده وموقف ايه يعني بيقعدوا يقولوا الله يجزيك الشر عشان كده قال لك ربنا قال لك لا يتم بعد احتلال يعني انت لما بتموت هو خلاص احتلمت وعرفت الحقائق وبتاع خلاص هتعيش ما حدش يضحك عليك بقى الله يجزيك فاهم؟ نعم اهم حاجه اللي انا بنعلمك اللي انت ايه ما تعيش طول عمرك كشايل خلاص انت ربنا تاب عليك ورشدك وربنا بقى هو اللي هيرشدك بقى وهيعرفك كل حاجه نعم انت شوف يا اخي خالد ده ما صلاش لحد 40 وهم ربنا يجي يهديك ربنا يسلط عليه شويه ناس عشان شويه فلوسك عملوا موست وانتد يا ابني لما انا عايش في العمر 50 سنه عمري ما كنت موست وانتد لا هنا ولا هنا فاهم؟ نعم انا كلمت خالد last week وسألته على كل شيء وكل اللي حصل يعني ما كنتش فاهم عشان زمان وانا عايش مع مجدي كان دايما بيقول لي ان الناس كلها كان عاوزاه هو يتجوز امي وهو اللي مش عاوز يتجوز امي. مجدي قال لي كده بس كان بيكذب. لما كلمت خالد I asked Khalid who was the first person who wanted to marry my mom after my father died. He told me Magdy. I asked him who's the first one who proposed. قال لي مجدي. قال لي Magdy's the one who wanted to marry your mom right away. وسألتها قالت لي that's true. وقرأ الفاتحة مع أبو أمي يعني جدي وهو اللي كان عاوز يتجوز أمي على طول. وبعدين الشيخ الحانوتي واسمه ايه ده محمد مشعال قالوا ان مجدي ده نصاب. he's a con artist, he can't be trusted. فالشيخ الحانوتي اللي قال لخالد ان احسن ان انت تتجوز الست عشان تاخد اجر في الواد. وبعدين خالد وافق بس خالد told me that he خالد قال لي كده. And the reason was Hanuti told Khalid that Magdy only wants to marry her for the money. Yeah, Muhammad Mashal برضه قال كده. And then I asked Khalid, like, how did the marriage happen between you and her? He said that I think he was in Saudi Arabia at the time, or he was overseas, and he. يعني حصل بقى ايه ليه بقى تشتمه وتقل ادبها عليه وبتاع فاهم. اما الخلافات بقى ايه ما بخلت الفلوس وعمل البيت ده وبعدين جه الانسبكشن بتاع ده بس خالد في الاخر طلع زي مجدي وطمع في الفلوس وخد الفلوس وكذب وما قاليش. هو كان بيعتبر يطول جمال and everything جمال برينج
يشتم في البيت ويشتم في كل حاجه. وايه الراجل الحرامي ده جاي يصور مش عارف. فمين اللي كان بيشتم في جمال؟ خالد. ما ايه هو انا بقى شغال في الجثه وبتاع والدفن وبتاع، وهو قاعد يبص في البيت كله ويبص في كل حاجه ويشوف فوط بيضه. الراجل الحرامي ده جاي فوط لا مفيش حاجه. انا ما كنتش عارف كده. سو خالد كان بيشتم في ابويا. لا يعني هم كانوا عيال صغيره بقى مع بعض، هم اصحاب طول عمرهم فاهم؟ واخدين على بعض قوي فاهم؟ وبعدين امك بقى في الوقت ده كانت مش متدينه، فكانوا بقى بيطلعوا مع بعض ويعوموا لابسين سوم من جسود وبتاع فاهم؟ نعم. كانوا متحررين جدا يعني، واخدين على بعض جامد قوي، وهو حاضر الفرح وقاعدين جنب بعض ومش عارف ايه يعني كانهم ايه اكثر من اخوات فاهم؟ نعم. فبيشتموا يعني صحوبيه يعني. فهمت. يعني اصحاب قوي يعني حاجه واحده يعني صحاب يعني، وايه الواد ده وايه بتاع اذا ده اللي جايبه وده اللي عارفاه. نعم. يبقى هو ايه امانه لقيته بيتكلم بالطريقه دي يبقى هو يعني هو بيعتبر نفسه كده ايه اونز جمالا everything جمال ذا اونز يعني فاهم؟ لان هو اللي جو امريكا وبتاع فاهم؟ نعم. خلاص يعني هو حقه بيها وبس يعني نعم. ربنا يهدي الجميع. دي كلها قصص قديمه. انا عايز اكلمك ايه يعني، بقول لك الكلام ده ايه؟ لازم تفتح عقلك وقلبك اللي كلنا حتى لنا قصص زمان وبراكت اوت بقى اللي انت ايه بتشتغل الكلام ده. انت هنا موف اون وذ يور لايف to learn from bad experience و start to avoid your kids bad experience فاهم؟ نعم. ان انت دلوقتي we are building you to raise your kids. انت when you get kids ان شاء الله وربنا يوفقك تبقى انت تحميهم من اللي هو حصل لك. نعم. فده العقل والذكاء. ان انت اي واحد جيت بروتالايز ابيوز معرفش ايه، لو انت مخلص تحمي ابنك من اللي حصل لك فاهم؟ نعم. وربنا يحفظكم جميعا. اللي احنا مش بنعلمك عشان تروح تقتل مجدي ولا تقتل نفسك ولا تنتحر ولا الله يلعن ابوه علمنا لا. احنا بنعلمك ازاي انت تشوف النيجاتيفيتي دي كلها وتبني انت حياه بوزيتيف فاهم؟ نعم. زي اللي كنت عايز تطلع سايكولوجيست عشان تساعد عيال امريكا كلها. عندك انت في امريكا 50 مليون ابيوز تشايلد ومنتال معرفش ستابيليتي والفير ومش عارف ايه وبروتاليتي وجانجريف برودكت اوف جانجريف. كل الناس اللي هم هاف وايت وهاف بلاك دول برودكت اوف جانجريف. يعني واحده سوداء وينزلوا عليها في الفيلد طق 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 فاهم؟ وتجيب العين وترميهم في الكتب فيه وكلهم بقى بالمنظر فاهم؟ لانك مالكش حتى اب في شهاده الميلاد مالكش اب. لان ايه روايه مان مش عارف يديناي انت قول انت هستان فاهم؟ نعم. انا ما بيجي جريب لك بومن لما يجي الولد ما بيكتبش بقى اسمه في شهاده الميلاد فاهم؟ نعم. ايوه. والناس بقى كلها شايفاك البلاك يكرهوك عشان انت هاف وايت، والوايت يكرهوك عشان انت هاف صح. والريليجيوس يكرهوك ومسخروا بيك الارض عشان انت باستر. يقول لك الباستر ده بقى كافر اوت اوف سن يبقى عليه لعنه الله فاهم؟ ايوه. نعم. فيقعدوا يعذبوا فيك عشان انت باستر مالكش اب ولا ام وجاي من حرام فاهم؟ ايوه. نعم. طبعا اللي انت بقى ايه الناس دي كلها انت انت حلال وجواز وشرعي وبتاع وربنا وبتاع وحصل لك اللي حصل. I wasn't even a bastard, and they treated me like as if I was one, and as if worse. ايه حصل لك ايه اللي انت ايه موقع حالها واي واحد عشان يتجوزها مش عايزك فاهم؟ ريجكتنج يو عايز عياله عايز واحد عياله مش عايز واحد غريب في البيت فاهم؟ نعم. انا ما اعرفش ايه جوانا مش عايزك في البيت لابسه الحجاب ومحببنا 24 ساعه وما اعرفش ايه فاهم؟ نعم. جت مش عارف فاطمه رميتك يعني تبقى فاهم هي جت رميتك لماما وقالت لهم خدوا ابنكم فهمت؟ نعم. راحت رميتكم ومشت فهمت؟ ده اللي هي بعتتني عند ستي وانا صغير عشان انا كنت عايش مع جدي وستي يعني كذا سنه وانا صغير. لا هي جت ورميتك لماما في شبرا وقالت لها ده ابنكم تاخدوه فهمت؟ ده اللي حصل. الناس واضحه الام.
امتى حصل الكلام ده؟ ما اعرفش، وانت باين كنت صغير انت خالص. يعني هي كانت عايزه اللي هي هم يربوك، ابو جمال وام جمال هم اللي يربوك، فاهم؟ لا انت ابنهم يعني، فاهم؟ طبعا زوبه ما عندهاش خلق تربي عيالها، كان طول عمرها عندها ازمه وعندها رب وعندها 100 مرض وما عندهاش خلق تربي عيالها، فاهم؟ فطبعا وهي لمت صلاح برضه نفس الكلام، ابوه ما اعرفش ايه، وسته قعدت تعلم فيه وتقلعوا الهدوم بتاعت المدرسه وتحطه في الحقل وبتاع وعملته عقل وفارمه، فاهم؟ نعم. فهي طبعا ما كانتش بقى عايزه تعيش نفس القصه فيك، عندها عقده من صلاح، فاهم؟ نعم. اذا انت المفروض العيل يبقى مع عمه وهي حمحم عليه لان ده ناتشورال لاف، فاهم؟ Actually, I remember going to Egypt one time when I was very little with Khalid, with Fatma, and I remember seeing Khalid's family there. So that's probably when it happened. I think maybe I was like 4 or 5 years old. I was very, very young. Yeah. I still remember. I remember when we went to Khalid's family's neighborhood. قبل كده ليه؟ لأن جمال مات 82، بابا مات 85. فأنت يعني عمرك لازم يكون أقل من 3 سنين أما ده حصل. So when I was 3 years old, my mom tried to give me to my father's mom and dad and tried to disown me. Yeah. That's it. هو بابا مات 85 ومات 82. فلازم أنت تكون أقل من 3 سنين. لأن أنت كنت بتيجي مع مجدي وبتيجي مع كل السياسية وبتاع، بتيجوا بتروحوا البيتش وما اعرفش ليك صور وانت صغير في البيتش وبتاع، فاهم؟ عند فيش بتيجي، وعند محمد خليل بتيجي، وعند ما اعرفش ايه عيال فلوريدا دي مديحه بتيجي، وتشوف مجدي وتشوف عيال مجدي وهم صغيرين قوي ويكستوا مع بعض وانتوا صغيرين خالص، فاهم؟ نعم. فكل الحاجات دي يعني حصلت طبعا يوم كيف تراك في بيكتشر اوف اول ذات، فاهم؟ وبس ربنا يهديك يعني. انت بقى كنت زعلان ان انت مش عارف مين مجدي ده اللي بيجي لك ويجيب لك لعبه كل سنه. He was tricking me and trying to make me love him because he'd stolen the money and he was afraid that I'd come later on and ask him where's the money, where's the stuff. And طبعا ده اللي انا قلت كده، ما تقولوا للراجل ستيت فاذر وخلاص ويريحوا نفسيا اللي هو يطلع فاهم ايه اللي بيحصل. تميل العيله الثانيه دي ماذا فضل له جايين ليه وبتحبني ليه بتحبوني ليه وبيقول لي لازم يفهم في حاجه اسمها ستيت فاذر. عشان يبقى فاهم هو بيعمل ايه وبيحكي ايه بيشوف ايه، فاهم؟ Yeah, I had no idea who Magdy was until I moved from he came and took me from New Jersey to Utah. Then he very selectively gave me a very little bit of information and told me that Khalid is not your real dad, your real father is my brother. And then he just gave very little info, and he just said good things about him. He was smarter than me. He was harder working than me. He was a better money manager than me. And I discovered now when anybody compliments somebody else, it's almost always out of envy and hatred. Yeah, I broke a story for you first time في مؤتمر إسلامي في سنة الأول back in 83, something like that. So say that again. I broke the story for you في مؤتمر إسلامي في سنة الأول ميزوري. Yeah, but in 1983 I was a little kid. I didn't know. But I'm saying when I moved with Magdy. ليه قلت لك؟ لأن خالد كان مديك تايم أوف والواد يوسف هو اللي مديك تايم أوف. يعني هو إيه؟ عملت أنت حاجة ليوسف هو بيديك تايم أوف وخليك تحط وشك في الحيطة، فاهم؟ بعدين الواد يوسف بيتدخل ويقول له خلاص ومش عارف ايه، فعامل بص عليك. انا شفت المنظر خفت، قلت ده going to murder، ده murder scene، فاهم؟
Yeah, he did try to murder me. Actually, too, I looked at the file of Jeffrey Light, with the Indian guy, the guy he gave the money to. He gave the guy the money in February 1991. Then he took me to Pakistan and Afghanistan in the summer of 1991. Just 2-3 months after he lost all the money to the Indian guy, and then he tried to have me killed, Khalid, by having me walk through minefields and lay anti-tank mines. ايوه. انا طبعا لما لقيت المنظر ده اللي هو عايز يعمل بص عليك في السن ده، قلت طبعا لو قالوا له ان ده ابوك وشاف الحساسيه في التعامل هيتعقد ويعمل جريمه. فانا قلت غلط، لا انا احميك من الجريمه. قلت قدمت لك الكونسبت بتاع ده اسمه بابا الثاني، ستيب فازر، وفي ايه ريل فازر مات، وده يعني جوز امك مش ابوك. يعني لو تعرف كلمه بيولوجيكال فازر وستيب فازر والكلام ده، يعني ده المفروض يتقال لك علشان ما تجيش كده انتوا ضحكتوا عليا، فهمت؟ نعم. قول للعالي الكلام بيفهمه. ده يا بابا اسمه استفاضة، ده بابا التاني. والله كذبوا عليا وانا صغير، وامي كانت بتقول لي قول ده بابا، وهو بيقول لي انا بابا. انت تقول لي طول حياتي بقول لهم بابا. واحد عمال يعذب فيا وانا مش فاهم هو ليه بيعاملني مختلف. He treats Yusuf very nicely and he's torturing me for things I didn't even do. And I was like, well, I didn't understand, but now I understand. He lost the money and he was taking out his frustration on me. عليك قلوب. ده اللي كنت خايف منه. انت لو شفت معاملة مختلفة او شفت بيروح يقول للجامعة ده مش ابني و100,000 بقى خرط جوه دماغك كده، ايه ده؟ ده مش ابويا، بيقول ده مش ابني. وانا ايه ابن حرام، فاهم؟ نعم. كلام جنان. واحد تسمع من الشارع من الجامعه وانت رايح الجامعه تصلي، واحد يقول ابوك يقول ده مش ابني، وبعدين ما اعرفش عامل اخوك الصغير احسن منك، يعني جنان. مجرد ما اقول لك ستيب فازر اللي فيه ده يلوك ماي فازر خلاص. Yeah, he wasn't even my legal guardian. My mom was the only legal guardian according to the court documents. So he had no right to touch the money even or do anything. يعني ده ليه تضحك على العيل وتخليه doesn't trust you for the rest of his life. ان انت الواحد بيكذب عليك مره عمرك ما تقدر trust him at the end of your life. ليه you lied to me once. ايه؟ نعم. واحد لا trust. يعني شوف العيال كلها تكرهني ازاي؟ لكن في talk about trust كل واحد يقول لك انا trust الشيخ ناصر. فهمت؟ ليه؟ لاني ما بضحكش على حد. بدي كل واحد رايت ادفايس. انت عارف لو انا كانت اللي سالتني عن مجدي، هي خايفه من ايه؟ قلت له يسرق فلوس. قلت لها ما بيسرقش فلوس حد، اتجوز بال وطلقها وبتاع، ما بيسرقش فلوس حد. هو يا بقى. قلت لها انت عايز راجل متدين؟ قالت لي لا. قلت لها هو ده اللي ينفعك. So she said she wanted a non-religious man. She didn't want a religious man. Well, in the end of the day, though, he's going to steal her money. Her dad is dying now, and there's like I think $700-800 million that's about to go to her now. And Magdy's there every weekend visiting her father. لكن لو مش هيقول اشهد ان لا اله الا الله رسول الله لا يجوز المال ده، ولازم تتخلص منه تدير للشركه كله. فقلت له هو اسلم ابو فال، يعني ابو فال 5 ستار جنرال، ده بيج مان، فاهم؟ نعم. جنرال وديبر انجينير وام اي تي وبتاع، واسلم في اخر ايامه مجدي ولد وزير الشام. يقول له احنا نقول لا اله الا الله محمد رسول الله واحنا كلنا حاجه واحده ومنتظرين المسيح واحد وبتاع وخلاص، خلاص حلال عليك. Okay, I have a question too, because when I talked to Khalid last week, he told me he wants to set up a plan for me and he wants to help me. I told him I don't want your plan and I don't want your help. I want my father's plan for me and that's it. And nobody else's plan. But I want to ask you because I don't even know what my father's plan for me was. So can you please tell me what my father's plan was for me and then I'll carry it out. Yeah.
So what did my father want for me? What was his plan? Did he ever tell you what he wanted me to be when I grow up, or what he wanted me to do? He wanted محمد علي كلايلي اللي هو كان عايزك تبقى old figure يعني. سماك محمد علي على اسم محمد علي كلايلي، ما فيش حد اسمه ده بالنيم في العرب، هو سماك محمد علي. عايزك تبقى old figure يعني، عايزك تبقى famous زي محمد علي كلايلي. I want to be as famous as Muhammad Ali, the boxer, and I want to be a famous world figure. So now I have a goal. Yeah. Inshallah, you should be a world figure. Alright. لأنك عندك too much to give. Yeah? No. واليوت مش عيب. والبروتاليتي in your early age مش عيب. لأن كل النيجاتيف دي ممكن تحولها إلى بوزيتيف help for others. Yeah. فاهم؟ No. وهي جايه قاعد تحكي قصتها، كانوا بيعلقوها في التريد، كانوا بيقعدوا يخزوقوا في طولها، وكانوا بيليد هيرتوديس اللي هي ايه اللي رموها، يعني هي هتقول لك كويس، واللي رموها امها رمتهم عند عيله ثانيه لان جوزها اللي جوزته مش عايز اللي هي تكون عندها عيال من واحده، فاهم؟ نفس قصتك بالظبط. وخلت هذا الكلام to be a singer و to be a world figure و to be مش عارف ايه، وبتطلع في التلفزيونات ولا فين. Yeah, واطلع في التلفزيون. So my father wanted me to be a world figure and famous and on TV. Yeah, right? Yeah, I'm gonna do it. I'm gonna make it happen. I promise you. I'll do everything. Okay, I have another question. How do you think that the money that I inherited, how do you think my father would have wanted it distributed? أبوك كان دايما يقول لي أما أنا أموت هتبقى مليونير، أما أنا أموت هتبقى مليونير، ومسك إيدي ماسكة جنونية يعني قبل ما يموت. فاهم؟ نعم. ما أعرفش، أنا ما كنتش فاهم يعني إيه أما هو يموت أنا هبقى مليونير، ما أعرفش. Well, I promise you this: if I become a millionaire, you're gonna become a millionaire. I promise you, man. If I become a millionaire, I promise you, I will make you a millionaire. I promise. عايز يكمل 20 سنة، حاسس إن هو هيموت ليه ما أعرفش. بعدين قبل ما يموت بشهر غير الوصية في الشركة، فاهم؟ نعم. الوصية دي اللي احنا بنكتبها في الشركة، اللي هو الويلث بتاعه او الانشورنس بتاعه يروح ازاي. كاتب كل حاجه باسم فاطمه. انت تكتب لما تروح الشركه اللي هو تكتب وصيه. قبل ما يموت بشهر غير الوصيه، نصها ليك ونصها ليك يا فاطمه. شيء غريب جدا. فطبعا بيقول لك الواحد يبقى حاسس هو هيموت 40 يوم على الدنيا، فاهم؟ نعم. وبعدين جه قبل ما يموت بيومين ما اعرفش اتصل عليا وقال لي انا في البيت ده اللي انا عندي ده املكه وانا 58 سنه. فاهم؟ نعم. يعني كان عامل مورجج ليه 30 سنه، فاهم؟ نعم. فطبعا يعني يفكر فيك وغير الوصيه قبل ما يموت بشهر، وبيقول لي ان انا اموت هتبقى مليونير، ويعني ما تعرفش بقى يعني، فاهم؟ واحد بيسميك محمد علي اشهر واحد في العالم، عشان يجيب لك بركانسا ولا يخليك معدوم ولا تضرب في دماغك لحد الى الموت، هو عايزك تبقى اول بفكر. ها؟ Yeah, no, you're right. Muhammad Ali is the most recognized figure in the world. God bless you. يبقى هو سماك محمد علي تيمنا، زي ما ابوه سماه جمال تيمنا بجمال عبد الناصر، وسماني ناصر تيمنا بجمال عبد الناصر. فاهم؟ فهمت. فالناس كانت بتسمي جمال وناصر تيمنا بجمال عبد الناصر. ابوك سماك محمد علي، اسم مركب ما فيش حد بيعملها ابدا في العرب، اللي هو يسميك اسم مركب، ما عندناش اسم مركب، فاهم؟ نعم. فكلمة محمد علي معناها اللي هو عايزك تبقى ممكن من دول. Inshallah, inshallah, I will be the most famous man in the world, and I'm going to become a millionaire, and I'm going to make you a millionaire. God bless you. احنا عايزين خلال تمشي بقى في الطريق الترامب والانفستنج وتستخدم الباسبور ده اللي هو ابوك اداهولك ولا رسالة عشان يرحمك من الديبورتيشن، والجنسية بتاعته جنايد وما عرفوش ده كله. هو عايزك تبقى مولود هنا
هنا وعايزه تبقى امريكان وعايزه ان انت يحميك اللي حصل له، ادي اللي هو اللي تفهم هو ممكن عايز ايه. فاهم؟ نعم. يقول لك ابوك مش عايز، ابوك مش عايزك ازاي؟ لا ما احنا قبل ما نجيب العيال لما تكون لسه النفوس مش متفاهمه في الاول، فبنحب ان احنا ايه نقعد سنتين ثلاثه نتمتع بالمرأة وبعدين ايه اما العلاقه تثبت نجيب عيال. فاهم؟ نعم. هو شافك ولا مش عايزك؟ لا هو كان بيقول ايه اخر الولاده سنه ولا سنتين عقبال ما تكون انفسك. فاهم؟ نعم. بس انا مش عارف ايه العلاقه بين الاب والام اللي تاثر على نفسيتك انت. نعم. لا الحمد لله, nothing has affected me and I'm very positive and I have a positive mental attitude and I only look to the past to learn. يعني حاجه تقول تبص من الظهور ده ابوك. That's what you want. ايه؟ Yeah. هو كان يحب كل حاجه بشيكشك اولمبيك وجولدك مش عارف ايه. فاهم؟ نعم. فانت ان شاء الله عايزينك تبقى في الريال ستيت دي ترامب، تمشي بطريقه ترامب ان شاء الله. وعليك لازم تتحرك، ما تقعدش في مكان واحد. انت تاخد الوقت نبيل، تاخد الوقت وقليل وتعالى نمشي روح دبي. دي زياره كده الباسبور بتاعك يطلع الطياره تروح بدون فيزا بدون بتاع. نعم. اللي انت ما تقيم دبي يا محمد ده الخزي دبي. دبي يجيك لذات دي امريكا زباله. نعم. انت لما تروح دبي تكسر عين هم بقى ايه العيال دي يعرفوا انت مين. فاهم؟ نعم ان شاء الله. خرافه يعني خلي الحديث دي كلها في البلد. فاهم؟ نعم. اما تروح تشوف جزيره النخله وجزيره مش عارف العالم وخريطه العالم وجزيره ما اعرفش ايه، بس روح اتفرج على دبي يومين كده في الويك اند ولو تعالى نتمشى في دبي في ويك اند ونرجع. فاهم؟ ان شاء الله. هتركب الطياره تروح رايح دبي وتنزل ولا في فيزا ولا في بتاع ولا في خالص تنزل تتفرج على ام دبي دي ويك اند وترجع. فاهم؟ طيب ان شاء الله. يا ويل. تغير يعني احترامها ليك واكرامها ليك وطريقه تعاملهم معاك. اللي انت فاكرين انتوا اغنياء هتشوفوا الفلوس فين وعامله ازاي. فاهم؟ نعم. انت حبيبي هنا سنة عليك وتعالوا يشوفوا المناظر يعني احنا ممكن نروح فين وممكن نشتغل فين وممكن نيجي ازاي. ايه؟ نعم. يعني دي عايز ابني صورتك، دي بلادك، دي بلاد العربية، دي بلاد الإسلامية، ده دينك، ده قومك. انت قومك قد مليون من البشر وانت عارف الدين وانت عارف اللغة وانت طريقهم الى الاستثمار والازدهار ولا. فاهم؟ نعم. كبر نفسك لتشوف الناس اللي عندك. طيب ان شاء الله I'll do that. مصر وحاولت تصدر الشيء فاهم؟ Yeah, thank you very much for your very good advice. جزاكم الله خير. لا كان شرم الشيخ غلط ليه؟ شرم الشيخ غلط عشان هم مانعين المصريين اللي هم يدخلوا المنطقة. ايه؟ زي اسرائيل. ايه؟ نعم. لكن انت بقى تجيب حاجات تانية اللي هي مفتوحة والامريكان ولا حد يوقفك ولا حد. فين؟ Yeah, I like the Gulf Arab states with all their oil money. وديهم قطر ووديهم دبي. وهتلاقي الناس دي نظرتها اختلفت. نعم. لان لازم اللي هو معاه شويه فلوس وفاكر نفسه هو غني والناس كلها شغاله. فاهم؟ نعم. وري ايه يعني ايه الريزورت اللي في العالم الموجود. فاهم؟ نعم. بس ربنا يوفقك ان شاء الله. امين جزاكم الله خير. بس ربنا يحميك ويطول عمرك ويصلح عملك والله لما يزيدك واعظم اجرك ان شاء الله. امين جزاكم الله خير. لو انت نزلت لندن وقابلت يحيى وهو كده المطعم بتاعه قدام القصر وبتاع ويقول لهم انا ممكن اجي هنا واشتغل عند الراجل ده وبتاع عارف لهم ان انت في اوبشن وبتاع وانت شريكه. ها؟ نعم. يعني فريند شيب مش واقع وبترمي نفسك عليه وبتاع. Yeah, you're coming to them strong and with good business sense. ايوه تعمل فرشه لنفسك اللي انا كبير وممكن ابقى كبير بيكم او بدونكم لكن انا بحبكم وانا عشت معايا حياتكم كلها وانا ممنون ليكم. فاهم؟ نعم. والبنت حتى لو تابت واستغفرت وبتاع ممكن تيجي ترجع لك زي كلمه تبوس رجلك تقول لك تبت الى الله وشفت الوساخه وشفت الزباله وشفت بتاع والطين اللي انت بتمشي عليه اشرف من اي عيل انا دمرت نفسي معاه. وفاهم؟ نعم. ضحكوا عليا وبتاع وامنت بالله وانا مش كده. وانت ممكن تتوب الى الله ربنا يهديها لك
اللي تستورها بعد ما دمرت نفسها، فاهم؟ نعم. يعني ممكن كل حاجة تحصل بس بالعقل، اما انت تبقى قوي وناجح. نعم. فاهم؟ نعم. قوي وناجح، كل الناس دي تبوظ جسدك. آمين إن شاء الله. نسأل الله أن يجعلنا إحنا الاثنين أقوياء وناجحين. أي واحد هيعرف إن أنت ما عندكش أوبشن إلا هو هيذلك. نعم. فاهم؟ افهم، بلاد ما عندكش أوبشن يقول لك بقى حط فلوس على مزاجك. فاهم؟ نعم. ومجرد ما يشوف إن أنا عندي مليون أوبشن، أنا ممكن أروح ليبيا، ممكن أروح السودان، ممكن أروح كوستاريكا، ممكن أهرب في أي عشة. نعم. مش هنغلب. فهي الناس اللي عندك أوبشن تبدأ تحتاج ما كنت عامل زي البني آدمين. نعم. فاهم؟ نعم. بس ربنا يحفظكم جميعا يا أبو. آمين آمين. وعليكم ربنا يحفظكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.